Heavy is the head that wears the crown. Heavy is the head that wears the crown. ثقيل هو الرأس, الرأس الذي يلبس the crown, هو نقول له تاج, يعني الملك بيقولوا تاج بالعربي, التاج بعتقد الملك ما بيحطوا له تاج على راسه. بقى الملك بالايام القديمه, العصور القديمه, الملك هو صاحب مسؤوليه كبيره, هو مسؤول عن هالبلد كله وعن الناس ومشاكلهم وهمومهم. بقى بيقولوا دائما من وقت بلش هالايديم او الاكسبرشن, بلش انه الراس اللي بيلبس الكراون بيكون دائما ثقيل. شو المقصود ثقيل؟ يعني عنده مسؤوليات وبده يفكر كل الوقت, مشان هيك صار راسه ثقيل. اوكي بقى, يعني بمعنى الحياه بالعصر الحديث انه صاحب المسؤوليه الكبيره, ان كان صاحب مؤسسه ضخمه, اذا ما ضلت عم تنجح المؤسسه ناس كتير رح تخسر شغلها. بقى بيروح على البيت بيفكر ايام, اذا عنده مشكله بده يفكر الليل والنهار وايام كلها ليحلها, لانه هو المسؤوليه بتوقع على عاتقه هو, ما هيك, او عاتق الشخص اللي هو صاحب المسؤوليه. بقى كتير حلو هالمثل, يعني يمكن تكون مدير بالشغل عندكم دائما بتلاقوه مشغول ومهموم وكذا, لانه عن جد على طول عنده مشاكل. هي نوع البزنس اللي هو فيه المسؤوليه كبيره وعلى طول فيها مشاكل, على طول قاعد عم يفكر كيف يحل هالمشكله وهالمشكله وهالمشكله. فبتقول you know something, look at him, yeah, heavy is the head that wears the crown. ساعتين تقول الراس اللي يعني الراس اللي محملينه هالمسؤوليه على طول بيكون ثقيل, بيكون heavy. اوكي, نتمنى استفدنا, حنرجع نقرا. heavy is the head is the head, not the head, not zuza. Heavy is the head that mazad. Okay, heavy is the head that wears the crown. Okay, هلا تصور عندك the that and the كليتي. لو هالكليتة عم لفظه غلط, اسمعوا قديش بشع اللفظ. Heavy is the head that wears the crown. No, don't do that. Okay, بنشوفكم بمصطلح جديد قريبا ان شاء الله.